تلعب بحر الصحيوي كيف ما يرجع الخربات كيف ما يرجع الفلاح كيف ما يرجع الملاح يرجع الخير والليل انتو ملقى طريق من مرة حفظتها قالت نحبك عني من قلبها مش من شفتها قالت نحبك قلبها شفتها بسم الله وين
حبيب الريف عشانه حبيب الريف عشانه حبيب له معنى جنب عينيا تكوي وما كنت أحب حسيت بجمرة بداية على قلبي اللي تغرح اللي تولي من على قلبي اللي تغرح انا دايما مالوش يطير طردت في نار تشعل فيا يا دايما مالوش يطير طردت في نار تشعل فيا تكوي حسيت جمرة بداية حسيت جمرة بداية حسيت جمرة بداية حسيت جمرة بداية شعري السيل يا شعري السيل يا شعري السيل للحب اخواني راني بدع بيه راني من درب المملوك فيني
من أعلام الشعر التونسي لامرأة من عائلة تعتبر رمز الشعر في تونس، عائلة أبي القاسم الشابي. فضيلة الشابي أعتقد أنها أكبر من أي كلمة. صدقا هي كانت رمز الطليعة في الأدب التونسي، كانت من حركة الطليعة في الأدب التونسي، كانت من أول من نادى بحركة في غير العمود والحر. لكن سيكون لنا حديث في هذا المجال غدا حين نكرم الأستاذة فضيلة الشابي. هذه شهادة من صالون الربيع الثقافي، أردناها أن تكون على قدر الحافك مد رجليك، على قدر الإمكانيات اللي عندنا. أنا يسعدنا أن نقدموا الشهادة هذه، ويسعدنا مدام أن نقدموا لك ذكرى. أنا حاجة خاصة حاجة خاصة شوية إن شاء الله. إن شاء الله تلان أعجاب الأصدقاء. في الآخر جاد شكونو؟ فقير هو. ما نحبش كلمة فقير، أنا لست فقير. جاد الشاعر بما لديه، لو جاد الصالون بما لديه كذلك. أستاذة، لنا كل الفخر أنك تكون معنا، لنا كل الفخر فعلا، وسعداء جدا أن تكون معنا. رمز من رموز الأدب، رمز من رموز الشعر، رمز من رموز الكتابة. وستكتشفون غدا مع سيد عشتار وجه آخر لفضيلة الشابي أكيد. أستاذة، أنتم أحبائي، أنتم لستم الفقراء وإنما أنتم الأغنياء. ماذا يمكنني أن أقول وأنا بحضرتكم وبحضرتكن؟ ماذا يمكنني أن أقول ونحن بحضرة البحر، هذا البحر الذي كتبت فيه كتابا كاملا اسمه كتاب البحر وموج المدن. ماذا يمكنني أن أقول إلا أن أهديكم لجة من لجج هذا البحر، لجة حب وعمق لبلدينا، لتونس والجزائر والمغرب ومصر والأردن وأمريكا، لكل أحرار العالم الذين ما زالوا يدافعون عن الكلمة الحرة، الكلمة المبدعة، الكلمة التي تفتح آفاق البشرية الآتية رغم الحروب ورغم تهشيم الشعوب ورغم تهشيم البلدان. نحن سنظل واقفات وواقفين لهذا الفكر ولهذا المعنى الذي يسود الأرض. وشكرا لكم. شكرا أستاذة. شكرا أستاذتي. شكرا للأستاذة فضيلة الشابي. ليس من السهل، وأنا أتكلم كممثل له أكثر من 40 سنة في هذا الميدان، وجربت الميدان ركحا وتلفزة وسينما، وأقسم لكم أنه من أصعب آلات العمل في هذه الميادين إخراج البسمة على وجوه المشاهد. وهذه السيدة تألقت أيما تألق في هذا الاختصاص. مرحبا كوثر، وشرفتينا بالحضور. كوثر بالحاج، أعتقد هو في بعض الأحيان ينزعج ممثل حين يرتبط اسمه بدور، لكن لا ننكر أن عزة مرت أسبوعي نشرت البهجة في كل العائلات معناها، وحضورها وطلتها في التلفزة. أنا بالحق أنا عائلتي مثلا من الناس اللي مركزين معناها موظفين أنهم يتفرجوا فيه. شوف لي حل، وخاصة نشوف لي حل. هاي ديجا المدام لهنا أنا أكيد لا تبقى تعدل برنامجها على شوف لي حل. ووقت تجي معناها كوثر بالحاج أعتقد يبقوا يشوفوا في الزين نتاعها، الزين والعين والقد بارك الله عليه، خمسة وخميس هكا. وبصراحة هي الصورة أجمل بكثير من الواقع، أجمل بكثير من الصورة في التلفزيون، لأنها فنانة وممثلة متواضعة.
ممثلة جميلة، ممثلة بشوشة، والابتسامة ديما منها مزروعة على وجهها. دامت لك الابتسامة ودام لك الود والعمل وكل النجاح. شكرا شكرا. نقدم لها هذه الشهادة من جمعية صالون الربيع الثقافي. طبعا تبقى ديما الشهادة راهي رمزية، لكن احنا منها نحاولوا ان منها كي تعلقيها في دارك هذه تبقى منها تذكري بها صالون الربيع الثقافي ومهرجان البحر يريد شعرا والدورة الثالثة. الحقيقة كان لي أجمل الشرف أني كنت في مستير وفي سوسة. علاقتي طيبة ياسر بجماعة الساحل، وأنا نقول أنه جماعة الساحل الكلهم والحمد لله عندهم معزة خاصة، وأنا نحبهم ياسر. خدمت برشا في الساحل، خدمت فرجوني ولمست بيدي محبة الناس. شكرا على المبادرة الحلوة، وأنا قلتها في التاسعة باش نعاودها توا. راهو البلاد برجالها وبنساها، وراهو البلاد ما تقف كان بينا احنا، وراهو اذا كان لقيت بلده مش بلاد، بلده متطوره، راهو الرجال والنساء اللي عايشين فيها هما اللي قايمين بها، وهما اللي قاعدين يستثمروا، وهما اللي قاعدين يخموا كيفاش باش يطوروا بلدتهم وباش يوصلوا بها. وهذا انا شفته بامكانيات بسيطه، عاملين مهرجان ما شاء الله من جميع انحاء العالم. الناس قاعده تجي، ساعات تلقى مهرجان في تونس صارفين عليه مليارات ما تلقى فيه حد وما جايبين فيه حد، ما نعرف او كمهرجان والفلوس الله اعلم وين تمشي. فريمون ميرسي، عايشكم، محلاكم، محلى محبتكم، والله العظيم شرف جميل انه نكون معاكم، وخصوصا انه لأول مرة من نوعها نتكرم في باتو، معناتها في سفينة بخر حنبعل. ميرسي بوكو. دام الفن وعاش الفن وعاش تونس، وربي معانا والشعراء والرسامين والفنانين. خويا أهلا لاباس. ميرسي، عايشك ولا ما فهمتك. نتشرفوا، مرحبا بيك وربي يفضلكم. بوسه ليكم الكل واحدا. لأنه بدون اختصاصه لا شعر ولا مسرح ولا رسم يمكن أن يصل إلى الجماهير العريضة، وأعني الصحافة. الصحفي محمد الماطري سميدة. فارس من فرسان القلم مالك. وختامها مسك، ومع أجمل مسك، مع أجمل حرف، مع أجمل صحافي، مع أجمل إعلامي في تونس. صدقا أنا أعشق هذا الرجل محمد الماطري سميدة. من لم يقرأ، من لم يتابع مطران في آخر صفحة من جريدة أنوار، صدقا راهو ما هو البنت مش الأكبر يا شوقي. هذا الرجل لماذا كرمنا محمد الماطري سميدة؟ لأن محمد الماطري سميدة تزعم حملة لمقاومة الابتذال، وهذه الحملة ليست بالسهل حين تكون في جريدة ورقية، وتعلمون جيدا ماذا تعاني الصحف الورقية من في النشر والتوزيع. أنه يتحمل مسؤولية كما هذه، وأنه يكون منها عند الكلمة، وأنه يحاول أنه يهذب من الذوق، أنه ينشر منها الحرف الجميل، في حد ذاتها مسؤولية كبيرة تستحق كل تكريم وتستحق كل شرف. أستاذنا شرفتنا بالحضور، وأنا سعداء جدا بوجودك، ولو كان سمعتوه البارح وهو يغني ما نزيدش. سامح كيف هاي سامح كيف من هاي الماطري. ورسما وبصراحة اليوم نحس كأني تولدت من جديد، وحسيت أنه 30 سنة صحافة أتعاب 30 سنة
حسيتها اليوم تتزايل كما نقولوا بالتونسي سلة سلة. اليوم شعرت بدور الإعلامي، وأنا نشكر زملائي اللي هنا الموجودين، سي صالح السويسي وسي شوقي الحميدي سي عزيز سي رضا، انت الخير والبركة، انت الخير والبركة، والممثلة كوثر بالحاج. بالنسبة لكوثر بالحاج كان أول حوار الكوثر بالحاج معايانا، لقينا في المقهى البريزية في ساحة برشلونة وعملنا حوار، أول حوار في حياتها كان معايانا، ثم تتالت الحوارات. اليوم نحب نزف لكم سبق صحفي الشاعرة كلمها فنان كبير، كلمني هو بكري الفنان لطفي بوشناق، وعديت له مليكة عبد النبي وعجبته الكلمات نتاعها، وتعهد باش يلحن الكلمات نتاع الشاعرة الكبيرة مليكة عبد النبي. فين هي؟ كلمته وعجبها الشعر، وانا مع انه الفنانين يلحنوا لكم ويذكروا اسماءكم كما قلت لكم. بارك الله فيكم، جوكم لذيذ كالحياة، بل ألذ من الحياة. البارح فما أغنية ما غنيتهاش، هي العين اللي ما تشوفكش. توا مقلوبة، راهو مقلوبة، أنا شوية مقطع صغير برك. أنا نحب الأغنية المقلوبة. هي لطفي بوشناق يقول العين اللي ما تشوفكش يا خسارة كل اللي راتو، والقلب اللي ما يحبكش قل لي اش يعمل بحياته، المعدة اللي ما تهضمش يا خسارة كل اللي كلاته، والفم اللي ما يقرمش قل لي اش يعمل بسنيناته. يا على الدخان يا دكتور، هذه الأغنية على الدخان خاطر يا ويلي منك يا دنيا بعد العز عملتي فيا، شكارة لوز ما تحيرني كنت جمل يحكوا بيا، شوفوا شعمل للدخان قهوة وتاي وسهريات ومحلاكم. إلى اللقاء. شكرا سيدي. And I don't have a poem about Tunisia, but I have really fallen in love. It's coming later. So this is another poem. فرحانة ياسر هي موجودة معنا هنا في تونس، تتأسف لأنها ما تتكلمش اللغة العربية وما كتبتش حاجة خاصة على تونس، ولكن عندها قصيد تحبه برشا وترتاح له برشا باش تقراه. Oh, you clueless one. The roads are narrow, traffic is heavy. Our bus driver slows down, comes to a full stop before a mini-mart. Only a little girl with a most beautiful face enters my vision outside the barely visible store. With both of her hands, she holds an ice cream cone. Licking the delicious mix away, my mouth waters. I think I'm drooling. No doubt that cold offering has its effect on me, but my yearning trails after something inedible. It is her safety I long for. The night is at its darkest hour after all, and there are no guardians anywhere inside. Darker alleys are aplenty. For how long will she be alone? How far must she walk on her tiny feet? Which dark force is on call lurking around? What if? Then I realize, get my senses back. This is Jordan's Al-Karak. Females old and young walk about, and not all have a male to lean on for life. This little beauty of my grandmotherly affection cannot possibly know other society's bloody infection. Good for her. She takes such special delight in life's sweets and not in humanity's plight. She will be all right, I tell myself with conviction. Just then, our bus starts moving slowly about. I am left with an urge to self-question. Should I seek a lifelong defection? Defecting over here? When a mere 2 kilometers away, war is tearing people into pieces.
400 human beings are killed in a week. 150 among those souls help deprived children, while my child and grandchildren live in peace. All my beloveds are able to conveniently replace any old possession of theirs which no longer please. Walk upright up streets to check out the shops and cafes, having perhaps only one concern, a vacation, to which they hold on with dedication. This is not a war film, oh no, nor is it a game of electronics. Get a grip already. A few bodies may still be intact, so what? Hearts are being slayed. Survivors are lost for life. Their beloveds are no longer. In shambles, their lifelong land. You are not different even an ounce from any of those who romanticized their self-coined Middle East, North Africa, the so-called Arabic world, while they dragged its people to infinity in supposedly silky chains of modernity, inside their fantasies' wildest dreams, not for a mere year, but for centuries. Yet here you are in your undisturbed comfort, ready and willing to revive the still acute Orientalist act. Shouldn't you be speaking up for the grim suffering instead? In your struggling inspiration to help create a decent pact? Defecting over here? All right then. Here I am, and I do dare. Shukran. Thank you very much for the high-style feelings. Okay, this poem is there, and last year when I was here, I kind of fell in love with Tunisia, Monastir, and my brother Keem asked me to write a book, and I did. So this poem is actually in the book, and it's titled There. There upon the mountain top. اسمه الراجل ضيف راهو عيب راهو اسكتوا إذا قرئ الشعر فلتنصتوا اسكتوا يا ولدي وإلا فلا داعي لذلك. There upon the mountaintop there is a poem waiting for you. Climb the mountain, embrace the gift, and give it to the world. There upon the distant shore there is a poem awaiting your arrival. Swim, boat, or walk across the waters, embrace the gift, and give it to the world. There across the desert there is a poem waiting for you. Suffer the heat, endure the sands, embrace the gift, and give it to the world. At the end of the plain, there is a poem waiting for you. Trudge on, my dear soul, till journey's end. Embrace the gift, and give it to the world. In the deep wood, there is a poem awaiting you. Follow the path with all vigilance and diligence. Embrace the gift, and give it to the world. In the gardens of life, there is a poem waiting for you. In the gardens of life, there is a poem waiting for you. Toil in the soil, pluck the fruit, embrace the gift, and give it to the world. When you open your eyes, there is a poem waiting for you. Discover thyself, know thyself, and know that you are the poem that has been waiting for you. There, I just woke up, and there is a poem waiting for me. Thank you. Thank you very much. Thanks. Going back from the United States to America via Egypt. مش هنروحوا من الولايات المتحدة الأمريكية، مش ناخذوا نيويورك تونس، مش ناخذوا نيويورك القاهرة، بعد القاهرة نروحوا لتونس. ونمشيوا للقاهرة مصر العربية باش تستقبلنا الشاعرة فاطمة وهيدي.
سعيدة جدا ان انا موجودة في وسطكم هنا في المنستير للمرة الثانية. المرة الأولانية كانت من 3 سنين، ولما طبعا اتوجهت الدعوة من صالون الربيع الثقافي كانت فرصة سعيدة علشان أعيد ذكرياتي موجودة هنا هوت من 3 سنين. يعني جيت وسعدت بالمكان، حبيت تونس بس حبيت المنستير أكتر وسبت جزء من روحي هنا، فجاي علشان استعيد الذكريات دي واتقابل مع يعني اجمل ناس ممكن اشوفهم. ودلوقتي هقرا يعني اتمنى ان يعني النصوص اللي هقولها تعجبكم. هتكلم الاول عن الكتابه. بعد اذن الشاعره الحبيبه، اسمحوا لي، مفروض علي اني استاذن لالتزامات مهنيه. كان بودي ان اتم السهره معكم، سهره رائقه جدا ممتعه جدا. صدقوني عملت جو كبير. I'm really very pleased to be here with you, but sorry, I'm really forced to leave now because I have engagements. Thank you. صحة عمل موفق ان شاء الله، عمل موفق. ربي يفضلك عايش. لما انت تبداو باش تمشوا تخرجوا النص الاول بين أن تكتب يعني أن تكتب يعني أن تفتح جرحك بالقلم على مرأى ومسمع من الجميع. ألا تكتب يعني أن ترتك جرحك بالصمت وبداخله وجع يعتمل. أن تتأرجح بين يعني أن ينهش قلبك الحنين ويلتهم الكبرياء أصابعك وتضيع أنت منك. تمت امرأة يقول لها قلبك جنة، ويقول وارف وخيره وافر. تدرك أن الشجرة المورقة لن يؤرقها حجر فتثمر. تمنحه فاكهة المعنى بيد وتمسد أوجعه باليد الأخرى. ثمت امرأة تشهد القصيدة أن رئتيها شعر وعينيها كتاب، وأنها تركض قبل شروق عينيه في حقول الكلمات لتحصد المعاني. تردد الموسيقى صوتها حين تشتاق، يتبعها القمر كل ليلة ليلملم بقايا ضوء يهمي من قلبها. تتشجر حوله، تمتد جذورها إلى أعماق روحه. يخالونها طاووس مستقزحت حين ابتسم وهي تمطر. رحيل يلتوي الطريق تحت قدمي، أتجاهل إشاراته وأمضي. تنهض الأرصفة تصرخ أرهقني الانتظار. تنفض غبار الضجر، أتجاهل يأسها وأمضي. يباغتني الليل من خلف شمس حارقة، يرخي عباءته الحالكة فوق حلمي. أتجاهل نواحه وأمضي. يقابلني طوفان بكاء يسد دروبي، يغرق فرحي ويمضي. من كتاب البحر موج المدن، وهو كتاب كل معانيه حول البحر. يبدأ الكتاب بهذه الجملة الشعرية: هل قطرة ماء تكفي لإثارة البحر؟ هل قطرة ماء تكفي لإثارة البحر؟ ولما أن سمع البحر هذه الجملة اهتز من حمى ومن زمهرير، قال: لم تصل أسماعي مثل هذه الجملة منذ أن خرج الإنسان بذكائه وبحسه من مياهه الأولى.
هذه النصوص الشعرية من كتاب البحر موج المدن هي بمثابة الموجات، ونحن يستضيفنا البحر وتستضيفنا مدينة المنستير الفاضلة. بيني وبين البحر غرق القديم قبل الكتابة. بيني وبين البحر غرق النديم في حالة تلبس كان الماء، مذاق النهاية المؤجلة. بيني وبين البحر، بيني وبين الحبر، بيني وبين الحبر غرق العميم. النص الثاني الشعري الثاني: الحي لا تحتويه القبور، الحي لا تحتويه القبور، يكن في مخابئه الماء بعد أن كان هيجه التطواف والعبور. هي البحار تلهو بما خف أو ثقل من أمان، كما لهت بالمعاني تلك البحور. شطآن خيال تخط فكرها كما تخط مساحاتها بالأدغال تلك النمور. كنت ركبت إلي حبري أنا البحر، كنت ركبت إلي حبري أنا البحر. خفيفة أنت كوهم على ملحي، تخامرني يقظة من لدنك، المأخوذة أنت بلجج حالاتي. والنص الأخير: يعيش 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 الوطن، يموت يموت الزعيم ويحيا الوطن. كم من أمل. السلام عليكم. عزوا في الله والقرآن من أوراس الجزائر إلى بحر مونستير، محبة احتضانا وحبا. قبلكم 3 نماذج. النموذج الأول عربي فصيح، النموذج الثاني ما أسميه أنا بالبوم مغلوث، تزاوج بين العربي الأمازيغي وقصيدة بالأمازيغي الفصيح. شيليا، الإهداء لكل من صلى وكانت شيليا قبلته. قبل البدء ووقع الكلمات كان الله، والأوراس ربع بهار، مهبط الروع المباح كان، مسنبل ناطوره سقط الثلج، يغازل في صمته مد الإله. شيليا كان. يا ذات الوشم المعفر رتقا، هذا دم المسفوح، إن بجس صدرك الزمهريرة فاعلقي وتألقي. يا شلية الكبت المستنبتة مناكب ألقي. طفحت صبرا قالوا اصطبروا، طفحت صبرا قالوا اصطبروا. يا أخت من سبقوا لا تضرب الصفح لا ولا تثني، فهم آلاء من منا حتى الشهق يسترقوا. شيليا ودار المدار، نزق الرعشة أنت يا نزقي، أسكني الرفض الموجع معي لا وقت، أسكني حدقي. الريح مواتية ومواسم القطف، الضياء الأخضر قدي نارك، من الوريد إلى الوريد مذبوحة انطفئ.
خذي نارك من الوريد إلى الوريد مذبوحة انتفضي، فلانبعاث الشفق إلا من احتراق الغسق. فلانبعاث الشفق إلا من احتراق الغسق. يا أخت من هبوا قربانا لعينيك والتحقوا. ما كان أبوك امرأ سوء ولا كانوا في أمك فسقوا. قدري ألا يكون إلاك قدري. قدري ألا يكون إلاك قدري. يا قدر الأقدار يا أنت كوني واقتدري. فاتنة أنت يا شلية العواصف والكبرياء، يا منبت الأحرار يا نفحة الشهداء. أفراسك المطهمة سنابكها الزهر تطالع دون الضوء تركض هذا المدى. لا تترجلي لا تترجلي، ففي الخفق النبض كما ارتحل آلاؤنا. ارحلينا وفينا ارتحلي. هل هذا النص عندك مترجم بالأمازيغية؟ لا. نص محاولة لرسم دموعها. تفضلي. صوت واضح. ارفعي صوت يا دولة. ارفعي صوتك. ولمحتها لا اسمعناش. ولمحتها تغفو على شفة المجاز كدمعة نامت على أهدابي. أورثتها وجع السنابل والرؤى وقصيدة سمراء تطرق بابي. تمشي على الجرحين مثل فراشة والشوق يسبق ظلها لرضاب. تمشي وتحسبها الكواكب نجمة كم أومأت للغيب ذاك سحابي. وترى السؤال بخصرها متلعثما. أو كلما رقصت يضيع جوابي. ماذا أقول وفي فمي آياتها تغفو على الشفتين بعد غيابي. وأنا المؤذن للصلاة بحيها لو بانت الأحياء دون قبابي. مقطع من نص آخر. الجند يحترفون ليلتنا الأخيرة إذ تصيح صبية أغرب قليلا. السجائر لا تباع بحينا فاغرب قليلا كي أراك مبللا بالانتظار وتشتهيك غريبة أخرى. يقول مسافر يا حضرة الجندي كنت أسائل المارين عن ثمن التذاكر للوصول إلى حيفا. ويصمت يضحك الجندي. أمي تمزج الأحلام في قبل الصباح. تعد كالمعتاد أسئلة بحجم شرودها فجرا على عتبات أفريق. أنا لا أعبر المطر المخصص للكفار وأرقص التانجو وأعرف من ترجل في الحريق. وكان يستبق المسافة قد هرمنا ساعة قبل موعدنا المثبت في الهوية. منذ عام طرزت شال المغيب وغربت جرح مضى. والشال في عمق الخزانة صامت لا شيء يربكها سوى كان تراود ظله الممدود من تعب. وتومئ للسرير لكي يعبئ ليلها حلما وما كانت هناك. وكنت الأحلام قد سبقت خطاي على الرصيف ودحرجت وجهي قبالة جرحنا. شبران من وطن وطفل تائه في الحبر والذكرى. سأرسم كوكبا كالحب شمسا
تحرس العشاق خبزا بطعم الياسمين. تعبت من وقع الغياب على الشفاه. مطر على العربات يلعق لونها وجهان يرتحلان في صخب السؤال. ماذا تهيئ للجنازة صورة؟ يا صاحب الجنان ما لي أراك حائرا، أتسقي ورودك أم تتركها تذبل؟ أترسم بثغرها بسمة أم بعينها الحوراء أم بعينها الحوراء دمعة؟ هل تضعها على الطاولات زينة أم تخبئها بين الوريد والدم؟ أتزينها بأشواك سامة حتى لا تطولها اليد أم تنثرها بكل ركن حتى يفوح طيبها بل أكثر؟ يا صاحب الجنان ما لي أراك ضاحكا، هل تعلم شيئا أنا به أجهل؟ إني لا أرى سوى وردة لبست لباس العفة، تجملت بالطهر، اقترضت نجوم السماء برقة جعلتها قلادة على الصدر، ونور القمر بوسامة أصبح على وجهها كالبدر، وخيوط الشمس قد أسدلت على شعرها فكان شعرا أو نثر. يا صاحب الجنان اعترف أن لك ورودا لا تذبل، اعتني بها بحرص وحب حتى لا تكون بين يدين لا ترحم. هكذا نكون قد اختتمنا هذه الأمسية البحرية. نرجو أن نكون قد وفقنا. أنا نعتذر مجددا لأن مدة الرحلة البحرية كانت مختصرة. أنا قد نقول راهي دائما المسائل تتجاوزنا. نحن نبرمج، نحن ننوي، ولله منها ولي التوفيق. الله ولي التوفيق.